هذه المرثية كتبت كلمات الأخت الحزينة أم غيث وهي رثاء وتعزية بعد وفاة أختها المغفور لها بإذن الله تعالى أم بشير، تحكي معاناة مرضها وتعزي بها أسرتها وأهلها ومحبينها، وتشكر كل من وقف معهم في المرض من داخل اليمن وخارجه، وتخص بالشكر الكبير أولاد عمها وأخوالها وأزواج خواتها. أداء الشاعر والمنشد طارق الطويل، تسجيلات استديو تراك، المهندس عبد الرحمن الصباحي. يا حبر الأسى والنواح سجل دمعتي والجراح، من دنيا العناء والكفاح ووجاع النهد والأنين. أبدأ باسم واحد أحد الفرد العظيم الصمد، حمدي له وشكري عدد ما يتشكر الشاكرين. يا حبر الأسى والنواح سجل دمعتي والجراح، من دنيا العناء والكفاح ووجاع النهد والأنين. توقع من أساها الجبال قصة فوق الخيال، منها القلب بالدم سال ودمى مقلتي والجبين. بعد الفاجعة والمصير جرحي وسط قلبي كبير، بعد أختي فؤادي كسير شقت يسرتي واليمين. ضوى الشمس نصف النهار كانت في الليالي منار، فجأة أصاب أختي صفار غدا الجسم ربي يعين. قلنا يا أختي عيش المرض ضيف الجسم حكم الفرض، ما حاط للنصيب ترى حكمة أرحم الراحمين. رحنا للطبيب في عقل قلنا خير أجدي حصل، قال إن الكبد فيه علل لنتو بالسفر قادرين. تاخذ للجراح والعلاج قدقي في أهم احتياج، أنا الطب ماشي خراج وانتو بالخبر عارفين. كانت في عنايتها قايب عنها وعيها، واحنا كلنا جنبها احنا واخوتي ساخرين. قلنا يا اخي عيش الخبر قال عادف في المختبر، ادعوا والدعاء معتبر عند الله فضله مبين. ادعوا فرد واحد أحد الفرد العظيم الصمد، دعوة صادقة لا تراد يشفيها وبه نستعين. أصبحنا نشوف الخبر ذي جابوا من المختبر، بركان اشتعل وانفجر ما كناش متوقعين. فاجأنا أخي بالخبر قال إن القضاء والقدر شل أختي ولا بمفر من حكم محكم الحاكمين. ماتت أختنا يا أخوتي، ماتت
نسوتي يحفظهم بدنيا ودين. وانتم يا الخوات مهجتي، انتم في الحياة بهجتي، في حزني وفي ضيقتي، طب القلب طول السنين. عظم أجركم في المصاب يا أهلي كلكم والقرب، نحمد ربنا في المصاب رب العرش والعالمين، والشكر الجزيل الذي قاموا بالمرض جانبي، واجبهم وقع واجبي، ذي مبعد وذي مقربي، أولاد عمي الغاليين وأخوالي رزاح المتين، كانوا جنبنا كل حين، هم فخري بطول السنين. والوالد عمل واجبه، نسأل ربنا يحفظه، ما ننسى أبد موقفه، هو مثل الأسد في العرين. واشكر كل من قد حضر، ذي عزة وذي قد قبل، جيتوا جنبنا في العسر، مشكورين يا الوافيين. ما ننساك يا أخي وحيد، أنت والوفي يا أكيد، يحفظكم إلهي المجيد، أنتم كلكم غاليين. يا أختي ربنا يرحمش، فادعي ربنا يسكنش، جنات الخلود يدخلش جنبك.